5000 نسمة. الناتج هو 10 في 1000. الآن بعدما حصلنا على نسبة الولادات وهي 20 في 1000 ونسبة الوفيات 10 في 1000، الآن سنقوم بحساب نسبة التكاثر الطبيعي. للحصول على نسبة التكاثر الطبيعي نقوم بهذه العملية: نسبة الولادات في السنة ناقص نسبة الوفيات في نفس السنة، ثم نحول الحاصل إلى النسبة المئوية. فلدينا هذا الرقم الأول 20 في 1000 ناقص 10 في 1000 وهو نسبة الوفيات، فالنتيجة هي 10 في 1000. نقوم بتحويل هذا الرقم إلى النسبة المئوية، هي 0.1 في 100. إذن هذه هي الطريقة لحساب نسبة التكاثر الطبيعي، سواء طبقنا هذه العملية على مدينة ما أو على دولة ما أو على القارة ككل. إذن ستطبق عملية حساب نسبة التكاثر الطبيعي أو النمو السكاني على هذا الجدول، جدول توزيع نسبة النمو السكاني ببلدان المغرب العربي لسنة 2012. فلدينا خانة متعلقة بالبلدان، نسبة الولادات بالألف ونسبة الوفيات. وقلنا فيما سبق أن نسبة التكاثر الطبيعي نحصل عليها عن طريق هذه العملية: نسبة الولادات ناقص نسبة الوفيات. إذن بالنسبة للمغرب سنأخذ الرقم الأول 22 ناقص 12 تعطينا 10، ثم نستمر بنفس الطريقة. إذن بعد إتمام عملية حساب نسبة التزاوج الطبيعي أو التكاثر الطبيعي أو النمو السكاني، وهذه النسبة قلنا بالألف سنحولها إلى نسبة مئوية. ستصبح النسبة المئوية على هذا الشكل: 10 في 1000 ستصبح هي 0.1 في 100.